شعب اليمن للأسف قد حالته حالة من بعد ما كان وضعه عال عال العال، قفلة ورفلة ومقتالة ومرفالة، هذه أحوالنا لا قلت كيف الحال. لا شغل شاغل ولا شغلات شقالة، ما غيرها الفقر وحده في اليمن شقال. نهم بالليل حق مطعم وبقالة، والصبح نهرب من الفران والبقال. سجلت زامل مع شيله مع باله، ما فاد صوتي ولا لحني ولا الموال. أوضاعنا نفسها والحالة الحالة، جنوبنا كالشمال الحال نفس الحال. دولة كما الجاهلية حكم مجهالة، لا خير فيها إذا جهلها العقال. عظل أحكامنا أحكام محتالة، تعاقب المحترم وتكرم المحتال. ما ظن بنفتهن وإحنا على خاله، من سار بعد الجديدة فلت الجهال. الديولة فوق عرش الحكم دلالة، وسيد القوم أصبح بيننا دلال. والشمس غابت وكان الشبه فعالة، والخيل يا خال بيخيل بلا خيال. ما عاد بيحلق ويمشط حقها التالة إلا الذي ماسك الدولة وبيت المال. أما الموظف قد أصبح فوقنا عالة، إذا اتصل المرتب سكر الجوال. ما بش معك حق قيمة كيس بصالة، واصغر مطبل معه حبه أبو طربال. وأظن عاد السنين السود والصالة، لا قد تظن قد باتستريح البال. ما دام عاد العمل والذبح بالآلة، عاد أنت يا شعب باتذبح كما الأعجال. عاد أنت باتلتقي بجراح قتالة، وما تلاقي علاج السل والإسهال. شل الحمولة وجهز 1000 حمالة، عاد أنت يا شعب باتحمل الأثقال. لا الطفل عاد بايحصل حق جعالة، ولا العروسة عاد تزوج رجال أعمال. عاد أنت عتبيع ثلاجة وغسالة، من أجل تأكل ويأكل حقك الأطفال. عاد تشوف المرة قد بينها حالة، تطلع لها كل ما كمل عليك المال. إما تقول سير بيع ألعاب في الصالة، أو سير صلي بعد الفرض من الدشال. الفقر خلى عقول الناس ميالة، والجوع خلى البنية تغلب الرجال.